اعرف هذا الفيديو مو فيديو طلعة ولا فيديو طبخ، بس هذا الفيديو اذا انت كنت متابعني او ما متابعني لازم تشوفه. بالفترة الأخيرة بلشت أحس إنه أكو شي دا يتغير. بلشت أصور مو لأنه أريد أنشر، بلشت أصور لأنه دا أحس بحماس. فأخذت قرار، ما أعرف إذا انتبهتوا أو لا. أخذت المايك من DJI وأخذت مثبت التصوير من DJI. ليش أخذتهم؟ على مود أطور من التصوير. أنا حاليا فايت بشغف التصوير، فخلوكم ويانا إن شاء الله. الجاي ما راح يكون بس طلعة ولا راح يكون بس طبخ، راح يكون شيء صميمي أكثر. حاب أصور شيء يكون قريب إلكم، يكون أكثر دفء، أكثر قرب. لأن أنا فجأة حسيت بحماس، قلت ليش ما تصور؟ طبعا هذا ال gimbal مال التثبيت اليوم من اجى ما صدقت انه وصل، خصوصا انه بيه انارة وهو يثبت. فان شاء الله الفيديوهات الجاية راح تكون اكثر احترافية وراح تكون احلى للمشاهدة، فخليكم ويانا وان شاء الله نكبر سوا. طبعا اكيد اتمنى من عندكم الدعم والاشتراك، مو لمجرد دعم واشتراك، لانه ان شاء الله الجاي راح يكون هواية احلى. طبعا اكيد تعليقاتكم والاشتراك يسعدنا، لانه مثل ما تشوفون دا احاول اطور من روحي على مودكم وعلى مود الحماس اللي انا دا احس بيه. فالجاي اكيد ان شاء الله احلى.